السلام عليكم، كي دايرين؟ كي بقيتو؟ مزيان؟ مبروك عواشركم. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الحلوة جديدة وسهلة، المقادير ديالها ما كتطلبش بزاف، وتبعوا معنا الفيديو باش تعرفوا الطريقة والمقادير حتى الاخر. بسم الله على بركة الله. هنا كاسرونه درنا فيها واحد الكاس ديال الحليب والكاس ديال السنيده، نخلطوهم مزيان باش نديروهم فوق البوطه حتى يعقدوا. نحركو مزيان الحليب والسنيده، ونديروهم في البوطه حتى يعقدوا. وجبنا الزبدة واحد 180 غرام ديال الزبدة، وكنزيدو داك الخليط ديال سنيده والحليب كيكون عاقد، كنخلطوه مزيان بواحد الفوي. خلطوه مزيان حتى كيعقد، كنديرو شوية بشوية، ما نرميوش في دقه وحده، خاص باش تخلط لينا الزبدة مع داك الحليب والسنيده. وما تنساوناش في اللايك ودقوا الجرس، ومرحبا بكم في قناة ام بابو سوسو. نخلطي مزيان حتى ما كيبقاوش دوك الكويرات ديال الزبدة. نزيدو واحد البيضة كاملة ونخلطو ثاني مزيان. كتجي فتية وكتجي حتى المرشم ديالها كتجي زوينة. غادي نديرو نص كاس ديال المايزينا، حتى هي كتجيبها المايزينا، حتى هي كتجيبها بيضة وكتجيبها فتية. مايزينا اي حلوة درتوها ديروا فيها شوية المايزينا كتجي فتية، كتفتي هي الحلوة وكتردها كتجيبها بيضة. نخلطو مزيان حتى كينسجمو كاع دوك العناصر. كنزيدو واحد القبيصه ديال الملحة، جوج معالق معلقه ديال الملحة، جوج معالق ديال المايزينا، وواحد الخماره ديال الحلوة، 4 ديال الكيسان حتى 5 الكيسان اللي غربلت. المهم على حسب الخليط باش ما يجيش قاصح ما يجيش رطب بزاف. عندكم ميزانكم كديريها مزيان، كتخلطي الطحين مزيان. من بعد دابا كنقلعو داك الفوي وكنخدمو غير بيدينا باش كنعرفو العجينة كي كدير رطبه ولا لا. كتعرفيها غير حيت كتخلطي بيدك كتعرفيها. المهم كتجي على هذا الشكل، كتجي كتخليها شوية رطبه، ما قاصحاش بزاف ما رطباش بزاف، كتجي على هذا الشكل. وكنديروها واحد البلاستيكه وكندخلوها للثلاجه واحد 30 دقيقة في الثلاجة باش كتشد راسها وكتطلق مزيان. كنجيبو واحد البيض الصفر ديال البيضة وواحد جوج معالق كبار ديال الحليب وواحد كاكاو، وكنخلطوه مزيان. نخلطو مزيان كاكاو. كنجيبو القطاعه ديالنا على هذا الشكل وكنقطعو فيها، كتخليها شوية غليظة ماشي رقيقه بزاف ماشي غليظة بزاف، مع فيها الخميره غادي تنفخ. كنقطعوهم على هذا الشكل. كتجيبي واحد الشيته غير بشوية غير بالمهل، كل حاجة كتطلع بالمهل. دابا ديك التفليحه كتبان في الطياب. كتجي على هاد الشكل، نديروها في الطاوه، نديرو لها papier cuisson، وملي كطيب كتجي على هاد الشكل. وبالصحه والراحه، وما تنساوناش في ال like ودقوا الجرس، وكتجي فتية. الى الملتقى ان شاء الله.